صباحكم اشتراكي 7 آب 2023. سألتكم امبارح ب6 آب شو في، قليل اللي عرفوا، بس أنا لوحدي بعرف إنه عيد ميلاده لعملاق السياسي الزعيم الاشتراكي العابر لجميع الطوائف، حبيب قلبي الكبير الزعيم وليد ابن التاريخ كمال بيك جنبلاط. لك عقبال 10452 ألف سنة العمر المديد لإلك من موقع شمس العرب، لأنك أنت أصلا يا أبو تيمور أنت شمس العرب. الله يطول عمرك يا حبيب قلبي يا صاحب الفضل. نحن السنة لما منوقع أنت بتسندنا وأنت بتبقى زعيمنا يا عملاقنا الكبير وليد كمال بيك جنبلاط. زعيمنا العملاق وليد كمال بيك جنبلاط، بمناسبة عيد ميلادك اليوم بدي اقول لك شغلة، بدي اعترف لك بشغلة قدام كل قوى 14 من اذار، مع احترامي ومحبتي الكبيرة لكم بدي اقول لكم اياها لاول مرة. انا بحب كل 14 اذار، كلكم كلكم كلكم، بس اكثر حدا بحبه ب 14 اذار يلي هو نقطة قوتي هو الزعيم العملاق وليد كمال بيك جنبلاط. والله العظيم طول ما انت موجود انا قوية بوجود العملاق وليد كمال بيك جنبلاط. زعيمنا العملاق وليد كمال بيك جنبلاط، انا بحب الكل، كلهم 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 بحبهم 14 اذار، بس اكثر حدا بحبه اقسم بعزة الله هو العملاق وليد كمال بيك جنبلاط. نقطة قوتي مش نقطة ضعفي العملاق وليد كمال بيك جنبلاط. بدي اقول لك شغلة عملاق وليد كمال بيك جنبلاط، معلمنا وحبيب قلبنا زعيم الأوادم الحاج أحمد هاشمية، بقول له أنا بحبك أكثر من الكل، بحبك أكثر من كل الدنيا يا أحمد هاشمية، بس في واحد بحبه أكثر منك. بيقول لي مين؟ قلت له العملاق وليد كمال بيك جنبلاط. قال لي ما نحن كلنا بنحبه للعملاق وليد كمال بيك جنبلاط. هيدا الحاج أحمد هاشمية لأنه بيحبك صرت تحبه أكثر لأحمد هاشمية والله العظيم. وبدي لك شغله ابو تيمورنا بمناسبه عيد ميلادك اليوم، الله يطول عمرك. انا السنه الجاي بدي اترشح على الانتخابات ببرجة. السنه الماضيه انا انسحبت لعيون الدكتور بلال عبد الله صديقنا وحبيب قلبنا، بس السنه الجاي بدي انزل ببرجة، يعني بحق لي بركي هيك بتكون يعني الانتخابات اشتراكيه مع بعض، بنترشح كلنا انا والرفاق الاستاذ هادي ابو الحسن والاستاذ الرفيق وائل ابو فعور والاستاذ اكرم شهيب وكمان الاستاذ بلال عبد الله، بركي بيترشح معنا كمان حبيب قلبنا الاستاذ المحامي الاستاذ باسل العود. ادم الاستاذ باسل العود ابن بيت مهذب، يعني راقي، ما عنده مشاكل مع حدا، مش مقوص على حدا، بحق له استاذ باسل العود يفوت معنا ويكون سعادة النائب استاذ باسل العود. انا مرشحيته هيك بصير عندك وجوه جديدة، يعني سمارة رفيق الحريري واستاذ باسل العود، يعني بنعمل شيء لهالبلد. بس بوجودك انت يا عملاق وليد كمال بيك جنبلاط يعني كل البلد بيكون بأمان. أنا بحبك كتير وبدي أقول لك لعيونك يا أبو تيمور. ولعيونك يا أبو تيمور الدم بيرخص لك والله، شالك بالساحة تنصر ومن حبك بعد الله. ولعيونك يا أبو تيمور الدم بيرخص لك والله، الاشتراكية كلها نسور من حبك بعد الله، شالك بالساحة تنصر ومن حبك بعد الله. عقبال العمر كله ابو تيمورنا.